الحاج زرقاء. لا هو بانين وبانيه كيما هي ودايرين عليه بلايق. لا لا البر كاين البانيين كيما بصح هو الساحة تاعو هي مش ها تاع واد الشعير ثاني ماهمش قايمين، ثاني حايطه برك كاين والو، ماهم دايرين مصلى، ماهم دايرين حتى حيه. حتى العور موش يجوه الغاشي راه وحده. العور ما سمعناش كاع به وراه مدفون. يا ماكش عارف. وعيسى عيسى جد عيسى. المعلومات. العور راه مدفون في دار الشيوخ. واحد الجباني يقولها سيدي ناجي. كي تروح لسيدي بايزيد تدخل في الريان في الرمال هذاك تلقى القبة نتاع سيدي بن دقمان وسيدي ناجي. شتو يروحوا ليه؟ والعور. بن دقمان وسيدي ناجي. oui الخناجي. الخناجي. في الريان. هذا معروف يعني. هي العور مدفون عند الباب. هذا كفاية الناس كلها. العور. اي. هما يقولوا هذه اول خاطر اسمعوها هذه كاع. العور سيدي ناجي. العور العور كاع ما ذكرش هاي دقمان وسيدي ناجي. العور مدفون. هاي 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 وسيدي ناجي مسميه مقطوع منه شوية. العور مدفون عند الباب. عند الساس. اول كشاف هرب عليه فرق فيه. العور مدفون عند الباب. وراح هذوك راح تردم القبر. هو كاين عند الباب. هي هذاك ولا عورة مدفون. العور ما سمعناهاش باللي درت. يا هذه قلتها. هذه اول خطره، هذه اول خطره نسمعها نزيد نسحسح عليها. هذه قالها السعيد باش سعيد.